اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من مشروع ينجح. اليوم باش نحكيو على l'ambiance في الخدمه، que ce soit قهوه، que ce soit restaurant، que ce soit اي commerce واحد اخر، que ce soit حتى راهو معناتها les cabinets نتاع طبيب، راهو l'ambiance عندها قيمة كبيره. انا وليد النويلي، واليوم باش نحكيو على l'ambiance باش نحاولوا انه نحسنوا المشاريع نتاعنا اللي انتم déjà حليتوها. L'ambiance شنو هي؟ L'ambiance انه كي يدخل العبد الكافيتيريا والا القهوه، انا نبهت ساعات راني ندخل القهوة ولا ندخل ال restaurant، تلقاه فما حتى حس، لا ينجم يتنفس بكدا، لا ينجم معناتها اللي يبدا على راحته، لا ينجم معناتها اللي يشوف portable ويه بالكدا، لا ينجم حتى شيء. Alors que هي ambiance de fond تبدا محطوطة في وسط الوحده، تبدا مش عالية برشا وماهيش واطية برشا، اللي هي juste باش انه العباد كي يحكيو ما بين بعضهم au moins الاخرين اللي بحذاهم ما يسمعوهمش. وكي تعملوا موزيكا، بالله راني دخلت لبرشا قهاوي ولا برشا restaurant ات ولا حتى معناتها اللي حوانت، تلقاه يبدا حاطط اليوتيوب ولا حاطط السبوتيفاي ويبدا بلاش. Donc تلقى ما بين الغنايه والغنايه تلقى publicité، والا في وسط الغنايه يتقص الغناء هذاك ويتحط غناء اخر مع البلوش، والا عبد يحكي على l'informatique ولا عبد يحكي بالواحد، ويبدا يجري ك ال serveur مسكين ياخذ ال télécommande باش يعديها، والا يبدا معناتها اللي يحب يعدي ال publicité ما نجمش يعديها اذا كان فما سبوتيفاي. خذوا معناتها اللي essayez باش انكم تعطيو importance لل commerce بتاعكم. فما des abonnements حكايتهم فارغة، راهم ب 10000 في الشهر ولا 20000 في الشهر. انت تصور تبارك الله في خير ربي في ال commerce هذاك وما تعطيش importance وما تعطيش حاجة professionnelle لل commerce نتاعك. خذ compte professionnel بتاع يوتيوب ولا بتاع سبوتيفاي اللي هو باش يخليك انت حاطط l'ambiance هذيك ما تتبدلكش. وش مدخله هو ال serveur مسكين باش يقعد من بلاصة لبلاصه؟ هاو خذ ال télécommande، هاو بدل، هاو ال gérant يبدا يبدل في التلفزة هكا قدام العباد، هكا قاعد يحط معناتها اللي ignorer، يقعد لازم يستنى 5 secondes. حاجة اخرى، لازم ال lumière ما تبداش lumière vraiment ساطعه، ما تبداش فما lumière كبيره، لازم معناتها au moins تبدا فما حاجة اللي هي tamisée، اللي هي باش تخلي فما كيما l'ambiance نتاع ال luxe، l'ambiance نتاع الحاجة اللي هي معناتها اللي هي معناتها اللي vraiment فاضحه ولا هي vraiment ظلمه اللي هي تخوف. حاجة اخرى اللي هي مهمة ياسر في l'ambiance، الريحة. الريحة راهو ديما حط روحك انت في بلاصة ال client، دوما تدخل ما يصيرش اخرج من ال local نتاعك وعاود ارجع وشم الريحة اللي دوما يدخل ال client يشمها، que ce soit في اي بلاصه، في اي restaurant، في اي معناتها اللي قهوه، حتى cabinet، حتى واحد كل شيء. ساعات تدخل فما ريحه تواليت والا فما ريحه معناتها اللي نتاع ندي ولا حاجه، هذا الكل راهو ما يجيش. راهو كل فشفاشه صغيرة معناتها اللي هكا ولا حتى فواح ولا حاجة كل شيء رش معناتها اعمل باش انه راهو كي يدخل فما الريحة agréable ماهيش normale، اللي هي تعشق الريحة معناتها الخشم يعشق قبل العين وقبل كل شيء. راهو معناتها اللي كي يدخل ويلقى روحه مرتاح بريحه مزيانه معناتها عندها قيمة وعندها un plus par rapport ل les concurrents تاعك و par rapport للبلايص الاخرين اللي هو دخل لهم. Donc الريحة elle est très importante، s'il vous plaît. حتى les toilettes نتاعكم حاولوا تنظفوهم le maximum. راهو التواليت ياسر مهمة وياسر معناتها اللي عندها قيمة بالنسبة لل client. برشا عباد اللي هما يمشيو لل toilette rien que باش يعرفوا النظافة بتاع الكوجينه نتاعك والا نتاع الدخلانيه نتاعك. اعطي l'importance نتاعك لل commerce نتاعك، على خاطر قد ما انت تعطي importance لل commerce نتاعك وقد ما ال commerce نتاعك يبدا نظيف، على قد ما العباد يبدا عندهم فكرة ياسر تحفونا على ال commerce. L'ambiance ديما تمشي زاده مع المنظر، مع اش عندك، شنو قاعدين يغزروا العباد. فما ساعات des petits détails اللي هما يتحطوا في وسط قهوه، في وسط restaurant، في وسط حاجة، اللي هما ils vont faire la différence. حتى راهو ديما نقولها، حتى حجام، حتى cabinet، حتى شنو معناتها اللي راهو فما des petits détails اللي هما صغار تلقاهم ماهوش غالي، mais quand même يعطيو معناتها روعه في الواحد، يعطيو حاجة يعني يطلعوا في ال niveau نتاع البلاصة هذيك. تلقى فما كيما ساعات ثريا un peu spéciale، تلقى فما كواتروات، تلقى فما معناتها اللي حكايات اللي هما ils créent une ambiance، ils créent une ambiance ياسر حلوة وتمشي مع الموسيقى. اذا كان انت عندك restaurant italien حاول حط موسيقى italien، حاول حط علم ايطاليا يرفرف في شيره. راهم هذوما كلهم حتى كان انت تتسربي في معناتها اللي في بيتزا معناتها اللي حتى ماهيش qualité طياره، mais كي تبدا l'ambiance معاها طيارة راهو العباد تحب. تحب العين راهي تاكل قبل الفم. donc ce qui fait essayer باش انه تبدا l'ambiance مع الديكور مع كل شيء، يبدا كل شيء مع بعض. هذاك علاش ديما نقول لكم les petits détails ديما هما الكل، les petits détails هما اللي يعملوا la différence، هما اللي يعملوا الفرق مع الضحكه، مع التبسيمه نتاع الواحد، مع ال service يبدا تحفون vraiment، حتى حد ما باش يلعبك والناس الكل باش تعاود ترجع لك directement. voilà، كانت هذه حلقة اليوم، وان شاء الله تقابلوا في الحلقة الجايه.